مرحبا مرحبا مرحبا، أهلين. أهلا وسهلا، تفضلوا. أهلا وسهلا، تفضلوا لو سمحتوا. أهلا وسهلا، أهلين. تفضلي. أهلين. أهلين، تفضل. أهلين. بينكي سويتي اللي اتفقنا إنه نعمله؟ إيه حماتي، أنا سويت كل اللي طلبتيه مني بالضبط، بس في شي أنا خايفة منه شوي. يا ترى في شي حدا حيصوت لعمي لأنه أول مرة بيترشح؟ أنت اهتمي بشغلك وما تتدخلي، واتركي الباقي علي، وما بدي حدا ينبهني. أنا رح أهتم بالموضوع، أنت ما في داعي تحملي هم أي شيء. هلأ روحي وزعي الفؤوس على الضيوف، والأحسن إنه تستعجلي. يلا. هي هدول هن الفؤوس. عن جد مو معقول، شو اللي خلى كل هالفوانيس تنكسر بهالطريقة؟ هلا شو بدي أعمل؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.